سلام، مرحبا بكم اليوم معايا في قناتي ma cuisine. اليوم راح نديرو تحلية تنتكل باردة وخفيفة، ما فيهاش مقادير، يعني ان شاء الله يكونوا مقادير خفاف ظراف عليكم وتجربوها وتخليوا لي رايكم في التعليقات. نبداو بالمقادير. عندي لهنايا الحاجة الاولى، عندي لتر تاع حليب، راهو شوية جامد mais معليش. عندي هنا 3 مغارف ونص نتاع مايزينا، عندي هنايا مغرفه كبيرة نتاع مارغرين، عندي هنا 3 مغارف نتاع السكر، عندي كاس noix de coco، وعندي هنا من 60 حتى 70 غرام نتاع شوكولا بيضاء. نبداو في كيفية التحضير. الحاجة الاولى اللي نديروها، نديرو السكر، نزيدو المايزينا، هنا نخلطو بارد في بارد هكذا. انا شوية الحليب راه جامد، من الافضل نتوما تكونوا خرجتوه ليلة من قبل من ال congélateur هكذا. نخلط المايزينا تاعي مليح، عفوا نخلط المايزينا تاعي مليح هكذا، ونحطوها فوق النار هكذا. نخلط مليح حتى يذوب عندي هذاك الحليب، نقص له النار باش يذوب لي الحليب. انا قلت لكم من الافضل تكون الحليب تاعكم دايب، ماشي كيما انا. يعني التحلية هذه، التحلية درتها خصيصا لمحبين noix de coco كيما انا، نحب noix de coco بزاف. الا لاحظتوا انا ما درتش السكر بزاف، درت غير 3 مغارف على parce que راح نزيدو الشوكولا. اللي حبت تحب الحلاوة بزاف تزيد دير 4 مغارف سكر. انا نفضل 3 مغارف مع الشوكولا، هذاك هو. نبقى هكذا نخلط، هاو قريب يذوب، كي قريب باش يعقد الماء نزيدو نديرو noix de coco. هنا في هذه المرحلة او بقى له شوية ويتقال، هنا نزيدو جوز الهند او ب noix de coco، كل واحد واش يريد. هكا نزيدو noix de coco. هنا الخليط تاعي او قريب يتقال. كما راكم تشوفوا انا الحليب تاعي ولا ال dessert تاعي انا ما خطيتوش، بقيت نخلط فيه. لازم كي يتقال في يدي، مازال نخلط. الفرن راه ناقص شوية الماء تاعي هكذا، نبقى نخلط. حتى قريب يعقد الماء باش نزيدو الشوكولا والزبده. كي نشوفو بدا يعقد باش نزيدو الشوكولا تاعنا والزبده المارغرين عفوا. كما تشوفوا هنا الخليط تاعي بدا يعقد ولا يتقال، هنا نزيدو الشوكولا تاعنا، هي تزيد تعاونو هكذا، ومن بعد تزيدلو في البنه هكذا ونخلط. هكذا لازم الشوكولا تاعنا تذوب هكذا. يعني واحد الريحة راهي تطلع ما شاء الله تاع noix de coco. هكذا نطفي عليه ونزيد هذيك المغرفه نتاع. المارغرين. هكذا نخلط مليح. هكذا نفرغ عفوا التحلية تاعي، والتزيين يبقى اختياري. هكذا دوك نحطها في الثلاجة تبرد، ومن بعد نشوفوها، يعني كي من بعد ما تبرد نشوفوها. هذه هي الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم. انا درت تزيين هكا بشوية شوكولا، نتوما ديروا التزيين اللي عندكم. نتمنى تعجبكم الوصفة وتجربوها وتخليوا لي رايكم في التعليقات، واللي جديد معايا مرحبا بكم، ما تنساوش تابونيو عندي في القناة. سلام.